إن كنت تنكر أن في الألحان فائدة ونفعا، فانظر إلى الإبل التي هي ويك أغلظ منك طبعا، تصغي لأصوات الحداة فتقطع الفلوات قطعا، ومن العجائب أنهم يضمونها خمسا وربعا، فإذا توردت الحياض وشارفت في الماء كرعا، وتشوفت للصوت من حاد تصيخ إليه سمعا، ذهلت عن الماء الذي تلتذه بردا ونفعا، شوقا إلى النغم التي أطربناها لحنا وسمعا.